السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهاردة يا حبايبي طبعا في جولة جميلة في محل العصافير. في طبعا كل العصافير، في كوكتيل وفي ايه يا زياد؟ فيشر. فشار. استرالي. ها؟ فيشر استرالي. واسترالي. فيشر. والمهم كل انواع العصافير اللي تحبوها وتتمناها موجودة في الجولة بتاعنا دي. واسيبكم بقى ايه تستمتعوا معايا بالجولة الحلوة دي بتاعت العصافير دي. ادي كوكتيل. دي كوكتيل. بقول لك دي كوكتيل اهو. واسيبكم بقى مع الجولة الحلوة دي. مش موت الزرع. مش كان واقع.
ماشي. قلبنا الحمرا برضو كده. وتحضر عيش اهي، شايفها؟ ولا البيضة.
مش موت الشجرة.